عادت ريما لعادتها القديمة. ايوا امكم البغلويه هاي رجعات تاني للسعايه في اليوتيوب. خرجات سيدي الالا كتعاود لينا وكتقول لك كتشكر وحده سميتها ناعمة د الميريكان، دارت عليها فيديو ولا live. مهم شفت هذاك الفيديو ولا ما نعرف ال live، كتشكر هذه نعيمه ديال الميريكان، قالت لها تفكرتيني في هاد العواشر، ايوا ودعي ليا مع الوالدة. وهاد السيدة نعيمه د الميريكان دارتها صدقه لميمتها اللي يلاه ميته. غادي نقول لك اختي الله يرحمها، حنا غادي ندعيو مع ميمتك وغنقولوا ليها الله يرحمها والله يجعلها من اهل الجنة. ولكن باش ترسل واحد المبلغ باهظ، وياه راه رسلات الفلوس اخوتي، فلوس صحيحه صيفطتهم لامكم البغلويه، كانت ليها حتى هي بدماغها، نصبت عليها. انا كنعتبرو نصب. واش غاقولوا لي اخوتي واش هاد الصدقة، واش هادي كتعتبر صدقه؟ الصدقة راه هي اللي كتكون كتعطي واحد المبلغ ديال الفلوس، كما كان فلوس ولا حوايج، المهم عطيتي لشي واحد شي حاجة اللي كيكون هو هذاك الانسان او الانسانة محتاجه فعلا. واش كنت كتشوفوا هاد امكم البغلويه عندها الدار فين ساكنة وما عندهاش غير دار، عندها ديور اخوتي، برزقها بخيرها بطوموبيلتها بكراجها، كل شيء عندها. واش دايزه فيها هاد الصدقة اخوتي؟ غاقولوا لي الله يجازيكم بالخير، واش هاد الصدقة دايزه فيها هاد السيدة هاد نعيمه اللي في الميريكان؟ هاد السيدة ملي هي باغا تصدق تعطي اللي محتاج، كاين اللي مسكين ما عندوش باش يخلص الكرا، كاين اللي ما عندوش فلوس اصلا باش يكري، كاين اللي هاكي مكمل غير من عند العائلة كيتلاوح من دار لدار، كاين اللي ما صايبش مسكين باش يداوى، كاين اللي مريض وما عندوش فلوس باش يشري الدواء، كاين اللي عنده عملية جراحية وما عندوش فلوس باش يدير ديك العملية الجراحية. وهاد السيدة ديال نعيمه د الميريكان مصيفطه هاد المبلغ الباهظ، هاد المبلغ المالي اللي مصيفطه لامكم البغلويه، كتقول لها هادي درتها صدقه للوالده ديالي اللي عاد توفات، كتقول لها دعي معايا. واش هاد خوتي بغيت غير نعرف هاد نعيمه ديال الميريكان تي شكون اللي غادي تدعي مع المرحومة ماماك؟ واش غتدعي معاها وحده ما كتعرفش القبلة فين جات؟ واش غتدعي معاها وحده ما كتصليش؟ ها واش غدي تدعي معاها وحده اللي بخيرها وبخميرها وبديورها بكراجاتها بديورها بفلوسها بالبنك شنو نقول بذهبها بكل شيء؟ واش دايزه فيها الصدقة؟ واش هاد امكم البغلويه واش دايزه فيها الصدقة اخوتي؟ واش هاد نعيمه ديال الميريكان واش ما كتعرفش، واش هي ما عارفه الصدقة على من دايزه؟ الصدقة دايزه على المحتاج، ويا ما كاينين الناس محتاجين، يا ما كاينين الناس وهما ما عندهمش مساكن حتى عشا ليلة. واش كنشوفوا حنايا البغلويه كتوشي 4-5 الملايين في الشهر، هذه اقل شيء كتوشي عندها، ومصيفطه ليها هذه امهم هذه مصيفطه ليها الفلوس هذه نعيمه د الميريكان، وباغا تعتبرها صدقه لامها المرحومة، وكتقول ادعي مع المرحومة. تي باش غادي تدعي مع هاد المرحومة؟ عا قولي يا خوتي اش من على شكون هي هاد امكم البغلويه، هاد امكم البدوية؟ شنو غادي تدعي؟ شنو باش ربي غادي يستجب ليها وهي كتخرج خارجه اليوتيوب بالفضائح والشوهه؟ واش هاد الدعوة ديالها مستجابة؟ واش هادي الدعاوي ديالها مستجابة؟ انا بغيت غير نعرف هاد الناس واش باقيين كليخ عميين ما كيفهموش، ما رادينش ولهتهم شحال من حاجة. انا كنشوف هاد امهم البغلويه الهرقاويه البدوية، انا كنشوفها كتنصب على الجاليات سواء في امريكان ولا في اوروبا، كتضحك على عباد الله كتقول لهم رسلوا ليا، قالت لهم حقا ما حقا هذاك داك السلاوي هو اللي قال لي ري ليا ال numéro de compte غادي يرسل ليا الفلوس لان هي راسلها السلاوي. مازال السلاوي نقولوا مسكين ما عندوش، الله يحسن العوان، هذاك باين ما عندوش، مريض وعنده عمليات وكياخذ دواء غالي، وبحكم ان المرض ديالو ما كيخليش انه يشتغل، مازال اياه السلاوي تنقولوا الله يحسن العوان ما عندوش. ولكن امكم البغلويه البدوية الهرقاويه راها ما مخصوصاش اخوتي. والسيدة بفراشها في دارها، كوزينتها بمواعنها بذهبها بطوموبيلتها، ولاش مصيفطه ليها هذه نعيمه الميريكا؟ لاش مصيفطه ليها؟ وكتقول لها من الفوق ترحمي على امي، راه شي رحمه ما كاينه، حتى شي رحمه ما كاينه، لان كنشوف هذيك السيدة ما محتاجاش. اللي غادي ترحم على ام هاد نعيمه الميريكان هو هذاك الانسان اللي كتعطيه، كتصدقي وكتخرجي في سبيل الله، وهذاك حتى لا قلتي لي دعي معايا غادي يدعي معاك، لانه فعلا محتاج، وهذيك الصدقة مشات عند واحد الانسان اللي محتاج. واش وحده شبعانه كتقول ليها هاد الصدقة ودعي ليا مع الوالدة ديالي، راه ماش كتعتبرش هذيك الصدقة، هذيك كتعتبر انا فلوس سخات عليك ولحتيهم للبدويه صافي. هادشي اللي كنعرف انا، ما كنعتبرش انا هذيك صدقه، هذوك ريالات شيطين على هاد نعيمه الميريكان لاحتهم للبغلويه، كملتها وجملتها. كنشوفوا امكم البدوية البغلويه البعراويه المفترسة، كنشوفها كتقول لهم ودابا هاد العام زعما العيد كبير وعيد الاضحى، ونتمناو الناس يساعدونا حيت العام اللي فات ما عيدناش. واش هادي كتعيد ليا خوتي غير بالضروبه؟ واش اللي كتعيد بالضروبه محتاجه؟ نعيمه الميريكان، سيري شوفي، رجعي الفيديو، رجعي شوفي الفيديوهات ديال امك البغلويه البعراويه الهرقاويه، رجعي الفيديوهات ديال عيد الاضحى وتشوفي باش كتعيد. راه الناس عباد الله كلها كتعيد بكبش، حاولي الا هي كتعيد لكم بضروبه. واش هادي دايزه فيها الصدقة؟ نعيمه الميريكان، اتقي الله، اتقي الله. الصدقة ما كتعتبر صدقه الا على الناس اللي محتاجه. راه كاين الناس اللي ما صايباش تشري تفرج يعيدوا به في العيد كبير. هذيك السيدة اللي نتيا صيفطتي لها الفلوس، نعيمه الميريكان، راها كتعيد بضروبه، راها كتعيد بضروبه نيت، ماشي اي ضروبه، بضروبه. واش من ضروبه؟ كتعيد بالبقريه والبقر الغليظ. نعيمه الميريكان، سيري اتقي الله، لا شيطان عليك فلوسك، سيري عطيهم غير لولادك، شي ولادك احسن لك ما تعطيهم لامهم البغلويه الهرقاويه البعراويه. هذيك فلوس، هذيك الريالات اللي شايطوا على هاد نعيمه الميريكان كون عطاتهم غير وليدات احسن. والصدقة راه دايزه في الناس اللي محتاجين، هذيك ما كتعتبرش الصدقة، يعني هي ما دايزاش فيها الصدقة. ومن الفوق تقول لها ادعي لي مع المرحومة، باش غدعي لك المرحومة؟ باش غدعي؟ واش وحده ما كتعرفش قبل فين جات، وحده ما كتوضاش الوضو مزيان، وحده ما كتعرفش حتى اركان الاسلام، وتقول لها ادعي لي مع الوالدة ديالي يلاه توفات. راه اش نقول لك، راه الحماق هذا، راه الحماق هذا. واش ما كتعرفيش تدعي مع امك؟ دعي مع امك، انت اللي بنتها، والدعوة ديال هاد الام ديال هاد البنت لامها دايزه على هاد باش غتهز يدها وتقول لك الله يرحمها. واش انت غير كلمة الله يرحمها والله يجعلها من اهل الجنة تصيفطي ليها 2 الملايين ولا 3 باش تقول لك هاد الدعوة هادي؟ راه هاد السيرة كنعتبر ان البلاده هادي، هذا راه بنادم حماق وتسطى. راه هاد نعيمه الميريكان، راه هزي غير يدك صلي، وملي تسالي الصلاة ادعي مع ماماك بالرحمة، احسن حاجة ربي غيستجيب لك. ماشي تصيفطي لينا اختي ملايين صحيحه لامكم البدوية البغلاويه البعراويه اللي ما محتاجاش، وتقول لها من الفوق دعي ليا مع امي. هذيك راه ما مضياش الوضو، ديك راه ما عارفاش قبل حتى فين جات. هذيك راه اليوتيوب غرقاتو غير بكذوب وغير بالتبوحيط وغير بالدموع الكاذبة، وتقول لها دعي مع امك. تي واش باقا ما فقتيش هاد النعيمه البغلاوي، هاد النعيمه انا عفوا، هاد النعيمه الميريكان باقا ما عاقتش بهاد البغلاويه؟ فيقي وعيقي اختي، الناس راه كلشي فهمها وكلشي عاق بها وكلشي عارفه انها نصابه، الا هاد النعيمه الميريكان حتى هي. شوف بغيت نعرفك، هاد النعيمه الميريكان عمرك شي واحد باقي كيصيفط شي حاجة البغلاويه الهرقاويه؟ كلشي بنادم جمع عطوه معاها. الصدقة راه كاين الناس اللي محتاجين هاد الصدقة، كون عطاتها غير صدقاتها غير في الخيريات. راه كاينين الناس يتامى، كاين الناس مساكن متخلين عليهم الوليدات، كون صيفطتها غير للخيريات ولا صيفطتها لدار العجزة، هما اولى بهاد الصدقة. وغير يقولوا لها حتى دعوا مع هاد نعيمه الميريكان، دعوا لها مع ماماها، والله الا كنظن انها غتكون دعوه مستجابة من عند الله سبحانه، لان دعوتهم مساكن مستجابة. اما باش تقولي لي هاد البغلويه الهرقاويه هادي راه نصابه هادي. نعيمه الميريكان، فيقي وعيقي اختي، فيقي وعيقي، ولا ديري شي رقيه لراسك، ربما تكوني تاتي مسحوره من هذوك اللي تسحروا ليهم قبل منك. الناس راه فاقت وعاقت وعرفات ان البغلويه الهرقاويه البدوية السعايه عرفوها نصابه. ويا ما ضحكت على عباد الله، ويا ما نصبت على عباد الله، ويا ما دات رزق عباد الله. وفيقي وعيقي تتي نعيمه الميريكان، سولي على راسك اختي، ولا بغيتي تصدقي سيري عطا الله دار العجازه، عطا الله الخيريات، الناس الجبل راه ما عندهمش مساكن محتاجين، وعطا الله المرضى اللي خاصهم الدواء، وعطا الله الناس اللي مساكن ديال بغا يديروا عمليات جراحية وما عندهمش فلوس. ما هذيك ديك غتمشي غتاكلها غشوه، ها وغتسافر بها وغتخرج تبوز على عباد الله في اليوتيوب بها. سيري اتقاي الله اختي، سيري سولي على راسك. هذيك الفلوس اللي رسلتي راه ما دايزاش في الصدقة، هذاك ديريهم دابا، هذاك الفلوس اللي رسلتي للبدويه البغلاويه الهركاويه ديريهم غا طاحوا لك من جيبك. اما.